بعد هذه المرابيع إلى الأخ الغالي البدري سعد أبو أسيل، وبقول بجر شكري وغناية فوق أبو أسيل، مقنع الضامر والتايهة باقي ليها دليل، والديد قالب سروج الخيل نترت دلميت صاقعة كوارث الليل. أخوي جمل الشيل الرتب بيقيدو، أخوي الهول هال عليك كبير نديدو، أخوي جبل الضر الصعب تحديد باسم سن كار ضيف وكاب بخريدو، أبكفن وابل العين حاك بهيلو، أخوي واد بعليل الدفر سيلو، بشيل هم العشير بعد الميل، أخوي فارس اليوم اللي بتصفي الخيل. أبو أسيل فيهم دق النحاس النادل، بسادر الطام عزا لم كتيفا هادل، أخوي مطيع جن متيت بقادي الحاق الشكر أرجل من قولة رايل، ما برضى العوج والغلط حاسم سيف سنينات الفالخ كرنك وقاسم، إبليس الرفض أمر الإله خاصم عاصفة حي والجبهة مدواق واسم، أخوي الوسط المجالس بتفخر ما دفع لي يشوفوني وتفشربه، أخويا اللي الخصيم مميز ضربه كين حمض الجوز ما بيسهل شربه، صفات فوقه في المثل قلايل، صبورا وفوق الدبر بيد الشايل، ما هو المرنجك بعمارا ما يلدو تكرن المرمد اللي خشم عدوه وكايل، إن عاداك حالا بنشف شرايين دمك، وإن خاواك بسندك فرج همك، ما هو الغشيم في البسيط بيت عمك، تتمناه ربيعك واخوك ود عمك، تتمناه ربيعك واخوك ود عمك. مع خالص شكري وتقديري علي وتهبار. تابعنا على قناة يوسف محمد الدباسي على جميع مواقع التواصل الاجتماعي، فيسبوك، تيك توك، سناب شات، واتساب، ليصلكم كل الجديد والحصري من الأغاني السودانية.